الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. اختبار الثلاثي الأول فيما يخص المعادلات الوسطية ذات الوسيط أم، لتكن المعادلة أو أم زائد واحد إكس مربع زائد 2 أم إكس زائد أم ناقص 2 تساوي صفر. كفهم جيد للعبارة أم زائد واحد بمثابة أ، 2 أم بمثابة ب، وأم ناقص واحد أم ناقص 2 عفوا بمثابة سي. السؤال عين قيم أم في كل حالة، بمعنى عين قيم أم حتى تكون المعادلة أو درجة ثانية. هذا السؤال الأول. حتى تكون المعادلة أو حل وحيد. السؤال الثاني، حتى يكون واحد حل للمعادلة أو واستنتج الحل الآخر. سؤال رائع هذا. حتى تقبل المعادلة أو حلا أحدهما مقلوب الآخر. حتى تقبل المعادلة أو حل مضاعف. حتى تقبل المعادلة أو حلان مختلفان في الإشارة. ركز معايا. ركز في الحل. عندنا أ تساوي أم زائد واحد، ب تساوي 2 أم، سي تساوي أم ناقص 2. تعيين قيم أم في كل حالة. الحالة الأولى جماعة، حتى تكون أو درجة ثانية، بتكون أو درجة ثانية. باش تكون أو درجة ثانية لازم إكس مربع يبقى، تسمى يبقى يظهر. هادي كتوضح برك مش شرط تكتبها. بمعنى هنا إكس مربع يبقى، باه إكس مربع يبقى تسمى لازم هذا ملازمش يدي صفر. معناه الأ تاعو ملازمش يتعدم، باسكو الأ كون يتعدم راح يدي مع إكس مربع يلغيه. بمعنى أم زائد واحد ميساويش صفر، معناه أم ميساويش ناقص واحد. معناتها قيم أم مجموعة اللي تساعدني وش هي؟ باه تكون أو درجة ثانية نكتبلو نتا أو درجة ثانية إذا كان أم ينتمي إلى أ ما عدا ناقص واحد. بمعنى بالدرجة الأم يدي أي رقم ما يديش ناقص واحد. برك حنا مشكلنا مع ناقص واحد، باسكو الأم كون يدي ناقص واحد زائد واحد صفر راح يدي مع إكس مربع، ما بقاتش درجة ثانية. إذا مفهوم هذا. السؤال الثاني باش تكون للمعادلة أو حل وحيد. مبالك شو معناتها حل وحيدا؟ معناتها أو لها حل وحيد إذا كانت من درجة أولى. ماشي يجمع حل مضاعف. حل مضاعف يسموه حل يخرج بالدوبل، منخلطوش الأمور. حل وحيد ماشي يخرج حل بالدوبل. تسمى هنايا لازم تكون التفسير تاعها لازم أو تكون درجة أولى. باش تكون أو درجة أولى لازم الأ يساوي صفر والبي ما يتلغاش معاه. معناه لازم الأ يساوي صفر. تسمى هنا واش معناتها أ يساوي صفر بلا حفاظة؟ معناتها الإكس مربع يلغى. ها هو بي ما يساويش صفر. واش معناتها بي ما يساويش صفر؟ معناتها إكس يبقى، إكس لازم يبقى يظهر. سينو كون يروح الأ يروح معاه البي ما عندهاش معنى، تسمى مبقاتش المعادلة عندها معنى. هاي فسرنا تشوف هادي واش معناتها أ يساوي صفر. أ يساوي صفر ما معناه؟ معناتها أم زائد واحد يساوي صفر، معناتها أم يساوي ناقص واحد. دونك نتا هل القيمة هادي باه نقبلها ولا ما نقبلهاش؟ هل قيمة أم تساوي ناقص واحد هل تعدم بي ما تعدموش؟ تسمى هذا الحل راهو مقبول. يعني كون تعود في بلاصة أم هنا ناقص واحد، 2 في ناقص واحد ناقص 2 إكس، تسمى إكس تبقى تظهر. صح؟ ها كون نعطيك هنا إضافة، كون نقولك عينه، تسمى عين لي الحل هذاك باش تفهم بركا. من أجل أم يساوي ناقص واحد ماذا نجد؟ ها نحصل على ما يلي ناقص واحد زائد واحد إكس مربع، تسمى هذا هو صفر دونك يدي مع إكس مربع. ومن بعد ناقصان معناتها زايد 2 غير زايد 2 في ناقص واحد في إكس، عوضت أم بناقص واحد. ومن بعد زايد ناقص واحد هاي بالديتاي ناقص 2 تساوي صفر. باه ما يقول ما فهمتش. صفر إكس مربع ها ناقص 2 إكس ها ناقص 3 ماذا تساوي صفر.
هذا راح ما نزيدش تهضر عليه. معناتها إكس واش يساوي 3 على ناقص 2. هذا جماعة حل واحد ولا ماهوش حل واحد؟ حل واحد. خلاص خلص هذا ما كان. سي بون. معناتها صح كاينة منها. لما يساوي ناقص واحد المعادلة عندها حل واحد هو إكس. خدمتو يحط الاسم تاع المعادلة ولي زيكس هما الحلول. سي بون. السؤال الثالث قالك الكالي قيمة حتى يكون واحد حل للمعادلة حبس لنا. واحد حل يا جماعة، واش معناتها واحد حل؟ تسمى واش مدلك إكس ولا مدي إكس؟ الحلول ملي زيكس. هو الاسم تاع المعادلة، يحط لك اسم المعادلة. كي تقول نتا واحد حل لي كيما نقولو جدير ظهر. واحد حل لي معناه واش معناتها؟ معناتها إكس نعوض إكس يساوي واحد. هاي إكس يساوي واحد راه عوض. معناتها زايد واحد في واحد مربع زين زايد اثنين في واحد زايد ناقص اثنين يساوي صفر. هاي المعادلة مجهول فيه هو في كل الجواب. بمعنى زايد واحد زايد اثنين زايد ناقص اثنين تساوي ماذا؟ صفر. شوف عندي واثنين قداه ولاو 4 عندي واحد وناقص اثنين كم تساوي؟ ناقص واحد تساوي ناقص صفر. بمعنى ماذا يساوي؟ واحد على 4. واحد على 4. هاي شكون اللي جاوبنا؟ دوك كيف نلقى الحل الآخر؟ لو هنا المشكل هذه ساهلة هذه. الحل الآخر وضغطتم عليها من قبل هذه. الحل الآخر يا جماعة ما نطولش عليكم خدم بالجداء. هنا خير الجداء الجذري نخيو السعر قال نعلم أن إكس واحد في إكس اثنين واش يساوي سي على سعر نسى الحل الأول هو عندك. الحل الأول هو واحد هذا هو إكس واحد تاعك صح. تسمى واش نقول هنا؟ نقول واحد في إكس اثنين يساوي سي على واش هو السي تاعك نتا؟ هي ناقص اثنين اسمها ماذا؟ زائد واحد. هي عندك نتا كي لقيتها هاي دوكا عوض هنا حط هنا 4 وهنا 4 ونتا لقيت الحل الثاني. هذا ما كان من الخير باختصار. اوكي ركز معايا. بمعنى إكس اثنين واش يساوي؟ عوضنا بالربع واحد على 4 راك لقيتها هنا قلنا هاهي ناقص اثنين على واحد على 4 زائد واحد واش تساوي لواحد المقامات. عندي واحد ناقص 8 على واحد على 4 لكل على واحد زائد 4 لكل على 4. هذا يروح مع هذا. الناتجة ماذا تساوي؟ واحد ناقص 8 كم تساوي؟ ناقص 7 وهنا 5 وهنا 5 سي بون. ها الحل الثاني تاعك. هذا ما كان باختصار شديد. داكور اوكي كمل. قالك حتى تقبل قالك عين قيم حتى تقبل معادلة حلان أحدهما مقلوب الآخر. شكون اللي يقدر يجاوبنا على هذا السؤال؟ يطلب شوية تركيز ولا شوية ذكاء. حلان واحد فيهم مقلوب تاع خوه وواحد مقلوب تاع خوه. مثلا تقول 3 نقلبها 1 على 3 بغيت نقلبها 1 على 3 تسمى واش راك في الجداء سحب 3 في 1 على 3 3 في 1 على 3 كم يساوي 1. كنقول لك 5 واش المقلوب تاعو 1 على 5 واش راك في الجداء تسحب يساوي 1. تسمى كي يقول لك الواحد مقلوب تاع خوه تسمى عرف باللي الجداء هما يساوي 1. هادي فهمها وحدك هادي تفهمها وحدك صايب. أحدهما قالت لي قيم حتى تقبل المعادلة حلان أحدهما مقلوب الآخر. هذا واش معناتو؟ معناتو الجداء يساوي 1. معناتو الجداء هما يساوي 1. بمعنى بي واش يساوي 1. وشو البي تاعك نتا؟ البي هو سي على سي على يساوي ماذا؟ 1 حيث تختلف من صفر. سي على يساوي 1. نروح عوضين. سي على يساوي 1 معناتها ناقص 2 قسمة زائد 1 يساوي 1. هاي طلع هذا هنا
ام ناقص 2 تساوي ام زائد 1. هذا راح مع هذا، ناقص 2 تساوي 1. صح. واش رايك في الهضرة هادي؟ مستحيل. مستحيل. معناتها لا توجد قيم لام حتى يكون، والله حتى تقبل المعادلة كما سقسا هو، حتى تقبل المعادلة حلان أحدهما مقلوب الآخر. بيان، طري بيان، مفهومة هذه. السؤال الخامس قلت لك دير لي قيم ام حتى تقبل المعادلة حل مضاعف. السؤال الخامس قلت لك دير لي قيم ام حتى تقبل حل مضاعف. واش معناتها حل مضاعف؟ معناتها الشروط الأ ما يديش صفر باش تكون درجة ثانية. واش ثاني؟ و دلتا معدوم. هذه هي الأ لا تساوي صفر، معناتها ام الأ لا تساوي صفر. معناتها ام ما لازمش يدير ناقص واحد. هذه الأولى. نروح ودلتا يساوي صفر. واش معناتها؟ بي مربع ناقص 4 أ سي يساوي صفر. ها هي هاد البي تاعك. 2 ام مربع ناقص 4 في أ في ام زائد 1 في سي في ام ناقص 2. واش بيه يساوي صفر. نروح واش راح تلقى؟ 4 ام مربع ناقص 4 هادي خليها برا ونشري هادي الساعة. ام مربع ناقص 2 ام زائد ام ناقص 2 تساوي ماذا؟ صفر. 4 ام مربع ناقص 4 ام مربع، هادي ناقص 2 ام يا جماعة، ولا خلي ناقص 4 الساعة ما نسهلها لك. ام مربع ناقص ام ناقص 2 يساوي ماذا؟ يساوي صفر. دوك نوزعو ناقص 4 هادي، هاو نوزعها. هكذا. فوالا. إذا 4 ام مربع ناقص 4 ام مربع بعد ناقص هادي في هادي زائد 4 ام ومن بعد زائد 8 واش تساوي صفر. هذا راح مع هذا. 4 ام زائد 8 تساوي صفر، معناتها ام يساوي ناقص 8. 4 ام تساوي ناقص 2. دوكا اسكو تقبلها ولا ما تقبلهاش؟ نقبلها باسكو تختلف على ناقص 1. كون لقينا مثلا ام تساوي ناقص 1 ما نقبلهاش، او قلنا هنايا باه ا ما يساوي صفر لازم ام ما لازمش يدي ناقص 1. صح. تسمى هاي قيمة ام اللي تخلي المعادلة عندها حل واش؟ مضاعف. هذه هي. زيد. السؤال الأخير قيم ام السؤال السادس حتى تقبل المعادلة حلان أحدهما موجب والآخر سالب. هنا حلان مختلفين في الإشارة يا جماعة، واحد موجب وواحد سالب. تسمى الجداء تحمل زي ما يجي سالب. هذا واش معناتها بي سالب. هادو الأسئلة يطلبو ذكاء. بي سالب جداؤهما سالب. هاد البي تاعك واش معناتها ام ناقص 2 قسمة ام زائد 1 واش بيه أقل من صفر. هذا لازم ديرلو جدول الإشارة باه نشوف أنا الجداء تاعي من بلاصة سالب. نركز. عندك هنا قيم ام ناقص 2 ومن بعد ام زائد 1 ومن بعد الكسر، إشارة الكسر. فوالا. عندي هنا ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هذا وين يتعدم في التنين وهذا وين يتعدم في ناقص 1. هاو ناقص 1 يعدم المقام معناتها هي الشرط. وعندنا التنين يتعدم البسط. ها واش دير الكسر تعدم. إشارة جمع كتكون هنا عكس نفس. هذا زايد هنا ناقص ومن بعد زايد. هذا زايد ناقص زايد ومن بعد الإشارة تاع الجداء هي تاع الكسر. عندي هنا زايد وهنا واش عندي ناقص وهنا واش عندي زايد. إذا هنا بي سالب بي أقل من صفر على أي مجال المجال هذا.
لما ام ينتمي إلى المجهول ناقص 1 2. سي بون. سي بون، ثبتوا المعلومات يا جماعة. نبقى على الاتصال ونبقى معكم لآخر دقيقة. داكشي سي نهار سقيوي بصح معليش ماش خسارة. جيبولنا ال20 برك. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.